بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة والأخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما العادة جديد خفيف، سهل وبعناصر اللي موجودة في الدار دائما. وهاد الوصفة، هذا الفيديو اليوم وصفة خفيفة، سواء للعشاء أو للغداء أو للناس اللي كيخدموا، العاملين أو لي زيتيديون، الطلاب او الطلبه. فوالا. وهاد الوصفه هي وصفه ديال ناخذ صدر تاع الدجاج وغنقطعوه طريفات صغار، ومع شويه الخضره وشويه تاع الروز والعطريه كما العاده كما كتشوفوا، مليحه وبزار وزنجمبر وخرقوم، الخرقوم الصفر او تحميره حمراء حتى هي. فوالا هادشي هو اللي كاين، ونتابعوا معنا. كيجي زوين وكيجي ساهل وما كياخذش الوقت بزاف، خصوصا الناس اللي كيخدموا ولا يديو معاهم الخدمه. ساهل. خليكم معنا نشوفوا الطريقه كيفاش. اول حاجه البنات، وهو غادي ناخذوا الدجاج غنغسلوه، الصدر تاع الدجاج او ديال لا داند ديال البيبي، نغسلوه ونحيدوا منه كاع داكشي اللي خصو يتحيد، ونقطعوه طريفات صغار، ونشلدوا واحد البصله. فوالا نشلدوها ونحكوا واحد الراس تاع الثومه او جوج ثومه. وهاد المقادير والعناصر كلها على حساب الاشخاص. الا كان الاشخاص كثار غتزيدي الكميه، كانوا قلال غتنقصي من الكميه. تابعوا معنا. غادي نقطع دابا الدجاج ونشلد هاد البصله وغادي نديرها في المقله تشحر شويه. فوالا كيف ما كتشوفوا الدجاج هو قطعناه. فوالا، والبصله ها هي قطعناها ودرناها في المقله تحمر شويه، هي والثومه وشويه الزيت. فوالا بصيلتنا ها هي تحمرت مزيان، هي والثومه. دابا غادي نزيد عليها الدجاج اللي قطعنا طريفات ونخليهم حتى هما يتساجموا مع بعضياتهم. فوالا نخليها تساجم مع البصله ومع هاد الثومه. الزيته فوالا كيبيضوا من جوج زوين كما كتشوفوا. دوك غادي ندير خضيره حتى هي، نخلي كلشي يتساجم، وعاد من بعد غادي ندير العطريه. وهذه سهله وكتحضر بالزربه، خصوصا الا خديتي الخضره مكونتليه اللي كتباع في لي غيون ديال فوا وكوا. فوالا كتلقاوها موجوده في لي ساشي، ولا ما عندكمش ما كتوفرش، تاخدي الخضره وتقطعيها وتوجديها تحضريها وديريها في الكونجيلاتور. كتجي ساهله في الطياب، كطير قبل من الاخرى اللي يلا كتوجديها ديك الساعه وطيبيها. هذه ما كتاخذش الوقت بزاف. دابا من نساجموا مع بعضياتهم غادي ندير العطريه. فوالا هكايا، نزيد واحد شويه تاع الماء باش كاع يشربوا هاد العطريه ويساجموا يعطيو البنه بالعطريه يشربوها. درت غير واحد شويه على قبل العطريه حتى يشربوا هاد الحيمات والخضره هاد العطريه هادي باش يعطيو البنه تاعتهم. عاد ندير الماء الكافي فين غادي يطيب هاد اللحم ويطيب حتى الروز. الروز غادي يطيب معاهم ماشي سلقناه. وهذه راه ساهله البنات، حضروها. بحال دابا العشيه جيتي عيانه ما تطيبي ولا ما تكوني جيعانه بزاف، شي حاجه سهله هكا خفيفه، عندك 10 دقائق ولا 14 دقيقه كاع قل، ها هي موجوده.
فوالا نسدو عليها تشرب هاد العطريه ديالتها على صوص، وغادي نزيدوها لاصوص شويه تاع الماء ونخليو ونزيدو الروز ونطيبو كلشي فرا. فوالا كيف ما كتشوفوا العطريه شربات، ها هي كلشي. دابا غادي نزيد الروا اللي غادي يطيب فيه الروز مع اللحم ومع الخضره. فوالا الروا الكافي اللي غادي يطيب فيه الروز ها هو زدتو. هاد الاكله هاديه البنات راه كتلقاوها حتى في دوك لي بواط دو ماشي ديال الكونسيرف لي غيون اللي فيهم سميتو غوبا بريباري ديجا، يعني كتلقايها في دي بواط هكايا كيشريوها للناس هنا في اوروبا وكيسخنوا وياكلوا، يديروها في الميكرووند. دابا نزيد الروز البنات هكا ونخلي كلشي يطيب بالمهل. فوالا كتجي زوينه. فوالا نتسناو دابا الروز يطيب وكلشي ينسجم مع بعضياتو وغادي نتلاقاو شوفوا النتيجه ديال هاد لاغوسيت. فوالا الوصفه البنات هي وجدات كيف ما كتشوفوا، كلشي طاب شربات داك لاصوص، هي ما خصهاش يكون فيها بزاف لاصوص بحال هكايا. دابا راني طفيت عليها النار، نخليها شويه تهدى من الطبيخ وغادي نقدمها لكم في واحد بواطه لا بواط اللي الواحد كيمشي يخدم يديها مع الخدمه. فوالا وبالشفاء والعافيه كيف ما كتشوفوا. فوالا فوالا ها هي موجوده البنات. دابا غادي ناخذ هاد البواطه بحال دابا الناس اللي خدامين كي قلنا، فوالا ولا لي زيتيديون ولا اللي كان هاد الوصفه اغلبيه ليهم، ولا الناس اللي خدامين اللي يجيو للدار يعني عيانين وهادي، ولا الناس اللي باغيين غير اكله خفيفه في العشيه. فوالا ناخذ هاد البواطه ولا ندير فيها ناكلتي بحال هكايا. بسم الله. وقالك يعني ما فيهاش لاصوص بزاف. فوالا توصلي الخدمه تسخنها في الميكرووند. فوالا ايسيتو راها موجوده، ولا هنا الناس في الدار ديروها للعشاء، فيها الخضره فيها اللحم فيها كلشي، فيها يعني كاع الفيتامينات. هذه كتلقاوها في لي باكات في لي غيون اللي هما هي في اللي الماكله موجوده ديجا، يعني بلا بريباري. كتلقاي هاد البلا هادي هاد لاغوسيت كتلقايها تمايا دايره 5 اورو ولا مع 6 اورو خمسة. يعني علاش اللي ما تصايبهاش في دارك وتعرف شنو نطيب فيها وتعرف شنو فيها ودير الكميه اللي بغيتي وغطلع لك رخيصه. فوالا بحال هكايا قيس اللي بغيتي. فوالا تسد عليها تاخد سميتو باش تحط معاك فوالا وتسد. ها هي ماكلتك موجوده. فوالا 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 البنات هذه هي الاكله ديالنا ديال اليوم، يعني خفيفه هما اللي غادي يخدموا لي زيتيديون ولا العشاء. فوالا ونتمنى تكون عجباتكم، ولا عجباتكم فعلا خليو لي تعاليق وسميتو بصماتكم، وما تبخلوش عليا بالمشاركه، تقاسموا المشاركه مع صحاباتكم وعائلاتكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. نقول لكم مع السلامه وشكرا على حسن المتابعه.